بعد مساء الخير وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم وتصبحوا على خير. برنامج حماتي ملاك النهارده معانا حلقه مخرج محترف. تعالوا نشوف. الله اللوكيشن والشباب معانا فانتوماس بيخلق. ممكن هنخلص ولا امتى؟ نور. الاضاءه واضحه. وش فوتوجونيك. دي إيه حاجه تاني؟ ممتازه. يا جماعه معلش ما تاخدوش على كلامه خالص. نتبسط. معلش اهلا اسفين بس هو مش طبيعي هتتبسطوا شويه. معايا. هتتبسطوا. 5 4 3 2 1. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الأم المثالية. معانا النهاردة لقب يستاهل الأم المثالية. معانا النهاردة الحنان والعطاء والتضحية علشان توصل بيهم لبر الأمان. معانا النهاردة مدام هدى وابنها أستاذ وليد ومراته بسنت. أهلا بكم في برنامجنا. ودلوقتي هنسألهم شوية أسئلة عشان نتعرف على حياتهم أكتر، لكن بعد الفاصل. خدوا بالكم. سيبك منه، احنا عشان عمال يتكلم عليك وانا مش عايز اتكلم. أيوة قال إيه؟ بيقول ان انت ما بتعرفيش تعملي حاجه وهو اللي منجمك. ما دي حقيقة. ده عادي؟ والله؟ لا يا استاذ، ده حروج، اشتغل براحتك. اتفضل يا بابا، اتفضل يا حبيبي. انت ما بتعرفيش حاجه يا عم. هنقول اهو البراويط هتدور. يلا 5 4 3 2 1. ورجعنا لكم بعد الفاصل وهنبتدي نسألهم شوية أسئلة، ونبدأ بمدام هدى. مدام هدى، ربيتي وليد ازاي؟ وليد كان لسه طفل صغير عنده 6 سنين. هو وليد كان طفل صغير؟ وبقى دلوقتي طبعا بيشتغل وجوزته. حضرتك قدرتي تحلي محل الأب والأم ازاي؟ يعني هو يعني إلى حد ما قدرت يعني أوازن بين الأب والأم يعني. أستاذ وليد، مامتك بالنسبة ليك ايه؟ والله بالنسبه لي كل حاجه، لان انا طلعت لقيتها هي موجوده فعودتنا على حاجات كتيره، حرمت نفسها من حاجات كتيره جدا. شفت فيها الاب الحاكم، شفت فيها الام الحنونه، شفت فيها الست اللي تقدر تحاجه على عيالها، تقدر تحرم نفسها من كل حاجه عشان توصل عيالها للمستوى اللي هي عاوزاه، واللي هو في وقت اصلا يعني صعب التربيه ربتنا كويس جدا. مدام بسنت، لو وليد زعلك هتشتكي لمامته ولا لأهلك ولا هتعملي ايه؟ احل مشاكلي ما بيني وما بينه، بس ما بوصلهاش لاي حد، ما بطلعش اسرار بيتي. يعني ما تدخليش حد. عقله ورزينه يا بسنت. تمام. مدام هدى، ما ينفعش نعم؟ ما ينفعش تدخل حد تاني. مدام هدى، شايفة ان امهات الايام دي زي امهات زمان؟ لا طبعا مش قد المسؤولية زي أمهات زمان طبعا. يعني ايه؟ يعني هم ما أمهات بيشيلوش مسؤولية؟ لا بيشيلوا المسؤولية وكل حاجة، بس مش زي أمهات زمان يعني. برضو بيرموا المسؤولية على أهاليهم شوية برضو يعني على والدتهم على باباهم كده، مش زي أمهات. متدلعين شوية. متدلعين شوية بالظبط كده. مدام بسنت، ماما حما بجد ولا زي مامتك؟ لا هي مش حامة خالص. انا عايزك على نفس الكلام ده لاخر الحلقه. طيب تمام. استاذ وليد، بعد الشر لو مامتك ومراتك اتخانقوا هتحل ما بينهم؟ طبعا لازم احل بينهم، ده دوري قبل اي حاجه، بس لازم اسمع. هتقف مع مين فيهم؟ لا، حته ان اقف مع مين فيهم دي اولا لازم اشوف مين الغلطان قبل اي حاجه. هتسمع لهم هما الاثنين؟ بالظبط كده، ده لازم، ده واجبي ان انا زي امي ودي زوجتي برضك يعني. طب لو زوجتك اللي غلطت؟ لو زوجتي اللي غلطت؟ لا طبعا لو زوجتي اللي غلطت ده حاجه حساب تاني يعني صراحه، بس عامه انا حسابها يكون بيني وبينها شويه، مش يعني هتبقى في صف مامتك؟ مش في صف في حاجه. قصه حب وليد وبسنت. مدام هدى، لما رحتي تخطبي بسنت حسيتي بايه؟ ما شفتيها اول مره؟ يعني هو انها طالما طيبه ولا ايه؟ هو طالما وليد اختارها فكان لازم ان انا طبعا علي صوتك شويه. طالما وليد اختارها فكان لازم طبعا ان انا اروح معاه واشوف بسنت، وبعدين لقيتها ان هي بس أكيد كان بنت ليكي كويسه. لقيتها انها بنت كويسه فطبعا وافقت طبعا عشان خاطر وليد. ودلوقتي هناخد فاصل علشان نرجع لكم ونشوف اسئله ست الحبايب. ورجعنا لكم بعد الفاصل مع اسئله ست الحبايب، وهي فقره
عباره عن 4 اسئله اللي هتجاوبنا عليهم بكل صراحه علشان تاخد ال 10000 جنيه ودي جايزه البرنامج. السؤال الاول: ابنك عرف مراته منين؟ من على الفيسبوك، احد افراح الاقارب، في الشارع. خلونا نشوف الاجابه. عرفت في الشارع؟ ازاي؟ انت عرفتني في الشارع؟ الطبيعي ان انا اشوف في الشارع يا لا بسنت. عرفتها في انت الشارع. عرفتني في الشارع على يعني؟ القهوه يعني. لا هي مش قصدها كده طبعا، أمال يعني إيه؟ في الشارع ان انا شفتك وكده، مش قصدها انت يعني. موصلها ان انت عرفتني في الشارع؟ لا مش كده يا بسنت. امال ايه؟ مش طيب شارع. خلاص لا. خلونا نشوف لا. السؤال التاني. زوجة ابنك رشيقة رياضية بطة بلدي. انت متعصبة ليه كده؟ لا عايز بطه بلدي. لا لا احنا هنشوف. يعني ايه بطه بلدي؟ انت قلبك راسس. بطة الله بلدي. اكبر بطه يعني إيه يعني. الله اكبر، انت بسم الله ما يعني شاء إيه؟ الله. مش لا انت فاهمة. بطه صراحه. يعني إيه؟ هي قصدها إن بطه جامده بطل يعني. بصراحة. يعني ايه بطه بلدي؟ اهدي يا بسنت، اهدي. مقلبزة اهدي. قصدها كده كده مقلبظه، بسم الله ما شاء الله، وزوزة وشك كده منور. وجميلة ما شاء الله. بصي لا كده انا مش خليكي. بطه بلدي. لا انت تقولي تبقي بطه ايه يا بلدي. وليد في ايه؟ لا هو لا في انت ايه؟ بس بتهز لا، لا، رجلك لا، لا. ازاي؟ ايه إزاي؟ متوترة ليه كده؟ كده بهز رجلي كده يعني. الريش معلش. معلش. ايه مش فاهمه. ايه يعني لا. بطة ولا الريش. وزة؟ بتهرج ولا لا ايه؟ بس يا بنتي مش قصدها حاجه والله عادي. انا مش فاهمه فهمني. يعني لما حد بقى بس واحده اسمها بطه، لا يا بطه كده يعني يعني دلع. اه يا طبعاً. بطة أنا يا بقول لك يا وزة بطه يا مقلبزة كده يعني. كده خليكي فري كده عادي. مش انا خرتيت طول اليوم يعني. يعني بعمل رياضه. ايوه طول ماشي اليوم؟ انا أوكي. مش فاهمه. رياضه فين؟ فين أنا طول الرياضه؟ اليوم دي من ضمن الرياضة؟ فين الرياضه؟ ده انا بعمل لك كده من الباب ضمن 2 الرياضة؟ متر مش انا متر حره على واحد يا فكره. بابا. طيب كان بان يعني عليكي. ايه؟ يعني ايه؟ لا يعني لا يا بنتي فهمني، والله معلش حلو. معلش فهمني. لا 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 طب يا معلش، جماعة نشوف معلش. السؤال كده. الثالث إن شاء الله ما خير تعلقيش على وبصرفك. كل حاجه دي ماما يا خلينا نشوف ستي. السؤال الثالث. مرات ابنك منطوية اجتماعية لتاتة وبتحب تتكلم مع الجيران. خير إن شاء الله. إن شاء الله تبقي منطوية. هو أدرى. لا مامته قادرة هنشوف دلوقتي. لتاتة وبتحب قعدة الجيران. تمام. من امتى بقى انت بتجيبني من عند الجيران ولا حاجه؟ انت عشريه ما هو بتحبي عرفت في القعدة معايا. الشارع يبقى هيجيبك لا لا منين؟ انت يعني إيه في الشارع عشريه. لو سمحت؟ ما هو ما عرفت تدخليش في ما الشارع بيننا لازم بإذن. يجيبك من عند لو الجيران. سمحت معلش. لا لا هي يعني ايه؟ انت بص عشريه. خليتها تتكلم ازاي؟ لا، هي- يعني ايه انا عشريه؟ انت لا، جبتني لا، مره من لا، الجيران؟ لا، هي مش- مامتك بتكذب؟ هي قاعده معانا؟ هي مامتك لا مش هي انا، هي صاحبتك بس بتزوري حد أيوة، الكلام ده أيوة، كده. يعني بس عادي مامتك بتزوري بتكذب حد. يعني؟ عادي، إيه طبيعي المشكلة؟ لو حد تعبان ولا حاجه لازم ازوره. أيوة. لكن مدام دي بسنت. لتاته لا، مش وبتحب لتة- لا، قعده الجيران. لا، مدام لا، بسنت. يعني انا لا، لا. بحب طول اليوم لا، اقعد لا، على لا. الجيران دي عند جميلة الجيران جدا يعني ممكن ولا أسأل إيه؟ حضرتك مش فاهمة سؤال؟ ايه جميله؟ ايوه يا مدام يعني إيه بسنت جميلة؟ خليكي معايا ثواني. والله ايه ما اللي دخل ممكن أسأل ثانية، حضرتك هي سؤال؟ دلوقتي احنا في برنامج ايه؟ الام المثاليه هي صح؟ بتجاوب بصراحة طب تاني خلاص ايه صراحتها. ايه العلاقه ما بين هي الأسئلة بتجاوب دي؟ بصراحة. يعني ايه صراحه؟ ماما هي الست كده حلوه. مثالية في إجابتها. لا هو ال 10000 جنيه مش طلع لها الاسئله دي، طلع لها اسئله ثانيه دي خالص. أسئلة البرنامج. لا معلش مفيش حاجه اسمها كده، يعني انت هتكسبها اهدي يا 10000 جنيه على بسنت، قفايا اهدي يعني يا ولا بسنت، إيه؟ لا اهدي يا معلش مش بسنت. اهدي. ممكن اهدي. أسألك يا سؤال؟ بسنت. معلش مش اهدي. انت متضايقه ليه يا بسنت؟ لا يا معلش بسنت، معلش لا يا ثواني بسنت. بقى لو سمحت. وكمان ايه ده؟ الخناقة دي في البيت يا ممكن أسألك بسنت سؤال؟ مفيش بسنت حاجة اسمها بسنت سؤال. بسنت حضرتك بتاكلي كام مرة في اليوم؟ بتاكل كتير قوي. ما شاء الله. يعني بطة بلدي يعني هي ما غلطتش؟ ايوه بطه بس يعني بسم الله ما مش شاء الله. بلدي يعني؟ انت لو شفت بطه عدمانه مش بطة بيضة؟ جامده قوي بصراحه. طب الحمد لله. طب نشوف السؤال الرابع. لو ابنك ومراته والمراكبي هيغرقوا هتنقذي مين؟ المراكبي وابنك، مرات ابنك والمراكبي، مرات ابنك وابنك. ان شاء الله هتنقذكم انتوا الاثنين. ما تقلقيش يا مدام بسنت. المراكبي انا وابنك. ممكن اقوم من حياتك خالص لا لا عشان لا لا لا. يعني بص تنقذك انت انت مش والمراكب فاهمه براحتك بقى. المعنى. يعني ايه؟ لا المراكب وابني عشان انت ما بتعرفيش تعوم، انا بعرف اعوم والمراكب بيعوم هنعرف ننكسر. انت بتعرفيش ايوه تعومي؟ طبعا. لا انت ما بتعرفيش تعومي؟ خليني انا مع المراكبي وانت ثابتها. ما ينفعش. يعني إيه؟ ماما تخينه مش يعني مدام هتنفع. بسنت. ماما تخينة يا وليد. ماما انت وليدة. مجنون. طب لا، رد لا، لا. لو عليا. صح انا ما بحبش انت طريقتك. كنت بتتدربي سباحة؟ بسنت كنت بتتدربي سباحة؟ بسنت مش ده للدرجات سؤال دي عادي بسنت. يعني. يعني ايه كنت بتتدربي سباحه؟ طب بتعرفي تعومي؟ اه بعرف اعوم. طب يعني مش لا، هتغرقي. بجيب- ايه مشكلتك انت؟ ازاي بقى يعني بتعرفي احنا تعومي ممكن- يا وانت ستي بطة بلدي؟ بعرف. عادي ما هو يعني. البط كله بيعوم في البحر.
تصدق حقيقه البط بيعوم كله حاجات بيعوم في كتير البحر بتعوم. ولا محتاج عوامه ولا محمد ثروت غنى الاغنيه دي برضه. انا مش فاهمه. يا بنتي كل دي افيهات جميله جدا افيهات والله. ايه؟ افيهات حلوه ايه؟ ليك افيهات والله. ايه؟ في الشارع وجران، يعني ايه ما الكلام ده؟ ينفعش، ده برنامج بسنت، محترم بسنت، وما ينفعش بسنت، الاسئله والكلام بسنت. دوت والالفاظ دي. الدرجات دي انت يا- عامله نفسك بنت ناس، انت لسه كنت في الشارع وبطه بلدي بيجيبوكي من عند الجيران ولا التاتا، يعني اغزك وشوك مش جديد يعني عليك. انت شاطره بس ترد عليها ما ترد عليها. ده الاسلوب اللي انت بتتعاملي بيه براحتك. يا ستي لا اله الا يعني الله. ايه؟ مدام بسنت ما تزعليش، ايه يعني بطه بلدي؟ يا بنتي خلي روحك رياضيه كده وصدرك واسع. مش انت يعني. يعني هتقول لك رياضيه خدي وانت مش روحك الكلام رياضيه؟ بطريقه ما كويسه. ينفعش. بعدين ما شاء الله انت بطه يعني. انت صينيه طيب؟ شكلك صيني خالص. لا مش صينيه، حله. الواد ده بيهرتل هرتله يا المتهرتلين بهزر بس. وهرتلني. براحتك يا استاذ وليد. ده ايه لا. السخافه اللي بتطلع منك دي؟ طب اوكي ممكن يعني ماشي تقطع ماشي، خلونا بس ناخد السخافة فاصل يا دي جماعه، بعدين. خلونا ناخد فاصل لو سمحت. ممكن لو سمحت ثانيه بس واحده انا عارف اتوترت كتير. يا جماعه. فكرت ايه؟ طب دلوقتي وناخد فاصل معاكم ينفع ماما علشان بتعملوا نشوف ده؟ اجوبه ماما؟ ست الحبايب. خدوا بالكم، خدوا بالكم. برافو يا طنط، جاوبتي كل يا حاجه. فهمت الكلام اللي انت بتعمليه ده. لا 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 الليمبي كلك يعني ايه الليمبي. الكلام ده؟ اسمع كلام مني، ايه؟ والله كلك الليمبي. كلام ايه اللي انت بتقوليه؟ هي ده عجبني بجد. هو بيعمل تقفيل صيني ممكن؟ لا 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 تقفيل لا لا بس لا لا. يعني لو سمحت. لا لا الله لا. يباني في خير ملكك يا مربي في خير ولدك. ما انت حضرتك تليفونها ليه؟ صينيه صينيه. زعلانه عشان خاطر ممكن ثابتها اخبط عليها تغلب. اشوفها. خبط يا بتاعت بنت حاجات ازاي؟ عشان لا ثابتها. لا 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 انت لا. زعلانه عشان على ثابتها فكره على فكره انا بحبها قوي وما بحبش حد يسال. هي مين دي؟ فعلا انا مثاليه. بس يا راجل ده انا ما شفتكش نزلت عينك من على المذيع. خلاص يا حنكش الكلام ده ما انا مش ينفعش. هتكلم، انا واقف بره لو عمل لك حاجه هقطعه. هنكش هنكش. انا شايفك في الكاميرا بره. بعدين يا حنكش ليه يا طنط الاسئله دي؟ برافو يا أسئلة مريم، قلت إيه عليها يا بكل حبيبتي؟ صراحه. اسئله ايه طيب يا حبيبتي في ايه؟ يعني هو جايبني من الشارع؟ هو جايبك من جايبني من ايه؟ الشارع؟ علي صوتك من الشارع؟ ما ترديش يا ماما خلاص انا لا انا إيه؟ في ايه طيب ايه من الشارع دي؟ يا وليد لا بس قصدي انا ايه؟ استنى بس يا وليد ماما يا دلوقتي. بسنت ماما يا بسنت. عشان تقولي ايه يعني ايه يعني جابتك من الشارع؟ يعني ايه الاسئله دي؟ انا عايزه اعرف. لا مش عادي، مفيش حاجه اسمها عادي. اسئله ايه دلوقتي يا وليد؟ اسئله ايه يا وليد في ايه؟ بس معلش، ماما حلوه. ماما هو حلوه الموضوع معايا انا معلش. يا هو قال لك ان هو جايبني من الشارع؟ يا ماما. دي حاجه ما بيني طب وبينه، بس انا وفيها بسال ايه؟ وفيها ايه سؤال. من الشارع؟ ايه جايبك من الشارع دي؟ مش فاهمه مش فاهمه هو في ايه يا وليد؟ خلاص يا بسنت الموضوع خلص وماما فيها ايه يا طنط من الشارع؟ ربنا يعينكم بصراحه. طب هو بيقول لك ان انا بسيب البيت كده وبروح اقعد عند الجيران عشان تجاوبي حاجه زي كده؟ اولا يعني إيه؟ اتكلمي مع مامتك جيران بطريقه ايه؟ احسن كده. انا مش فاهمه انا كمان مش فاهمه. ده برنامج محترم، اتكلمي بطريقه احسن. بعد من اذنك كده. خليكي في حالك. لا لا دي لا. بقى لا، دي ده ده حوار بقى مالكيش دعوه، لا. مالكيش دعوه. حقهم بسنت يجيبوا من عند بسنت الجيران. كده فعلا بتخلي الناس تاخد فكره وحشه عننا يا بسنت. فكره ايه؟ لا يا بسنت. طب شوف مامتك هي بتعمل مالها ايه؟ مامتي؟ ماما حلوه. بس مالكش دعوه، خليك بقى استنى ايه شويه. انا عملت ايه دلوقتي؟ انا عملت ايه؟ قال لك في ان ايه؟ انا مفيش اقعد عند حاجه. الجيران. يا بنتي هو قال لك لا، حاجه زي أيوة. كده؟ ماما حلوه جدا فين والله. جيران ايه اللي انت بتقولي عليهم دول؟ ماما كلام ايه يا وليد؟ في ايه يا وليد؟ ماما يبقى كده انت حلوه. قلت لها الكلام ده. ماما حلوه مفيش كلام. انت قلت لها انت جايبني من الشارع؟ لا انت يا- جايبني من يا الشارع؟ ماما كانت الزفه في الشارع. زفت ايه؟ الزفه في الشارع؟ يعني هي الزفه اصلا كانت في الشارع ما انت كمان؟ تزوديش لا عشان زي براحتي على انا فكره. بترج وعندي مغص. بت ايه؟ بقول لك ايه ما تزوديش. اهدي شويه على نفسك كده انت عندك. طب ممكن اطلب منكم طلب عشان هنرجع هوا؟ انتوا بلاش غنيتوا هوا أغنية دلوقتي. في فرحكم. بلاش هوا ايه؟ غنيتوا اغنيه حاجه غريبه في فرحكم. مفيش كلام يعني لا، كلام في جميل. انت اتسالتي اسئله ماشي وجاوبتي اسئله، جاوبتي على اسئله غريبه جدا. في ايه يا وليد؟ انا بطه بلدي، انت شايفاني بطه بلدي؟ انت معايا انت شايفاني بطه بلدي؟ اوكي انا بطه بلدي، انا بطه بلدي. يا ستي انت موز. والله احنا محسودين وربنا. اللي انت بتعمله والله ده. ده حسد، ده حسد. ايه ده يا ابني؟ ده حسد هات وربنا. ملح بدقه افتح بقك، طيب افتح ملح بقك. بدقه. خد يا حاج افتح بقك. ايش؟ خد ايوه. وبعدين انت والله محسوده. ماما حلوه؟ طب مامتي حلوه احنا مالنا بيه؟ عيب هو عمال يبص غني عليك. بقى اغنيه حاجه غريبه غني اللي غنيتها حاجه غريبه ايه وايه ده اللي انت بتعمله ده؟ غني غني. يلا لو سمحت. ايش بس الله على صوته. انا مش غريبه. صوتك جميل يا وليد. بعت لحبيبي حمام زاجل راح وقال لي حبيبتك بقت راجل. الله. ما انا راجل وبطه بلدي وبقعد عند الجيران ماشي. وعارفك في الشارع وعارفك في الشارع. لما غنى قدام ده حروب. ممكن تستني ثواني وعارفك في الشارع. وعارف الولد اللي كان واقف هنا انت جدع اسمه على ايه؟ فكرة.
ما حنكش تنسيش ما بس. خدتيش بالك انه لما جالنا قدام حنكش الصوت حنكش ما عجبوش الموضوع ومشي قاعد يقول له ايه الصوت ده؟ احسن بقى. انا بحب قول الناس. الشعر، قول ممكن الشعر. تقول معايا الحلوة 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 قومي راسي قومي راسي قومي راسي فيها ايه؟ قومي راسي بتغلط فيا قومي راسي. اقول لك فيكي ايه؟ انا ما غلطتش فيكي يا عسلة. قوم يا بطة. لا استنى يا ماما. علي صوتك. لا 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 خلاص علي صوتك عليا لكن ماما حلوة. ماما حلوة. دي مش قلة أدب إنك تعلي صوتك عليا؟ بس انت مش عارف تحكم عليها خالص كده. عيب تكلم والدتك كده. لا يا جماعه كده مد ايد. لا يا جماعه لو سمحت الكلام ده في انا البيت. وحش انا وحش. لا بس ماما حلوه. ما انت ينفعش يا وحشة، وليد ماما اللي هي حلوة. بتعمله ماما ده حلوة خالص. جدا. ما ينفعش، عيب كده. معلش يا ماما. حلو الكلام اللي انت قلتيه. بس انا ما قلتش عليكي حاجه ما خالص. قلتش عليا حاجه. لا ما قلتش عليكي حاجه خالص. يعني ايه؟ انا لتاته وعجانه وبقعد عند الجيران. انا ما قلتش لتاته وعجانه. عند الجيران. انا ما قلتش لتاته وعجانه. انت كده بالطريقه دي تبقى لتاته وعجانه فعلا. لتاته وعجانه. ايوه انت كده بالطريقه دي لتاته وعجانه لان انا ما قلتش كده اصلا. كده بقول لك اما يا بسنت بالطريقه دي تبقى لتاته وعجانه فعلا. انت كده لان سبت فيها كده قوي. انت كده تبقى انت كده قلتي سبت فيها يا الادب. بسنت. خلاص يا ماما خلاص يا ماما. عاوزاني اعمل لها ايه؟ يا ابني الحاجات دي انا اصلا من الاول ما كنتش موافقه عليها اصلا. ولا انا والله يا ماما. بس اعمل ايه؟ ايه ده؟ اتفرجت عليكم؟ ايه؟ انت بدلتها لا انا بحاجه؟ بقول لماما انا مالك انت بيا. ماشي وليد يا وليد. مش ناوي تقول لهم؟ ماشي يا وليد. لو قلت هتهاجم كتير. مش ناوي تقول لهم؟ اوكي. ماشي يا وليد. ممكن تقول انت موصل لها كل يا الكلام ده. جماعه عايزه اقول حاجه. استاذ وليد كان عامل قربوا يا جماعه والله كده. لا على فكره يعني ايه ده؟ انتوا بتعرفوا. في ايه يا وليد؟ بس انت عليك ده وليد ده. ليالي الحلميه. ليالي الحلميه. ليالي الحلميه. غني حاجه للام. انت مجنون قوي كده يا ماما يا لا والله ماما حلوه. موصلها غلط على فكره. انا كده كفايه كده لو سمحت. انا كده يا وليد. لا بصي بصي أستاذ الست وليد. بتستحملك كتير وانا مش هقدر اجي عليها. وبعدين بقى فيك ممكن تقول لهم في ايه يا وليد؟ ما تتكلم يا وليد. كنا عاملين فيكم مقلب. والله جاي اقول لك وربنا جاي اقول لك. انت طب ليه والله بتعصبي جاي كده اقول يا لك وانت ما قلتلاش ليه وربنا جاي اقول لك. ينفع كده طيب؟ معاكم واستاذ وليد متفق عليكم انتوا الاثنين ان هو يعمل فيكم مقلب. يعني انا ممكن ان انا يعني ايه؟ يعني انا ممكن يعني هو اقول اللي عليك عمل كلمه. فيكم لا المقلب. يعني ايه؟ يعني مامتك مالهاش دعوه بيكي خالص والإجابات وما دي؟ قالتش اي حاجه. والإجابات؟ بتجاوبنا على اسئله تانية. ازاي يعني؟ ممكن نوريكي بنفسك ان مش دي الاسئله اللي جاوبت عليها. لا لا معلش والله كان ظاهره قدامي يعني ممكن ايه يعني اوريكي اسئله هي تانية. جاوبت على ايه. زهر ايه زهر ايه هو بقى؟ انا مقلب. عارفه مقتنعه. انا شايفه يا ستي قدام عيني. اللي هنا مقلب مقلب. ايه؟ اسمعيني بس. مقلب ايه؟ اللي هنا ده مقلب. مقلب يا عليك. بسنت ده مقلب يا بسنت. بالك مراتك تصدقيني؟ مثقفه قالت ما زهر تصلوا على النبي كده واهدوا يا جماعه. مريخ كل والله ما كل دي كواكب الله اكبر. دلوقتي طيب هي وليد نفسها كوكب. وفي الزهره بتاعت الغسيل. في ايه دلوقتي يا وليد؟ مفيش حاجه يا ماما. قلنا لك بتهزر معاكي وبتحبك جدا. مش هنقطع. عايزاكي أنا تشوفي مش الاسئله. مخرج. طب شوفيها الاول أنا لو مش سمحت. مخرج ده شكل والله. مخرج. ده ينفع مخرج بالمنظر ده. اشهر اغاني صفاء ابو السعود معروف طبعا. يلا يا اصحابي وصحباتي انا ابريق الشاي. انهي واحده؟ امال انت ستات جاوب ليه؟ طيب ناخد اللي بعدها. ماذا يسمى عرين الاسد؟ بيت الاسد، بيت العيله. يلا بينا يا اصحابي. معروف ده بيبقى ايه؟ بيت الاسد. والله انت فاكريننا بنهزر ليه؟ بتمثلوا عليا؟ اه طبعا. طب ليه؟ بصي مش ده ازاز مش دي شاشه كرسي بلاتو. ليه بس بنمثل والله خلصانه خلاص. والله بنمثل. هو الموضوع اللي انت مش مصدقاه والله اهو الشاشه مش شغاله اهو. ما ده تمثيل خلاص الموضوع خلص. والله. يعني انت مش زعلانه منها؟ انت حبيبتي بصي الحب ده انا قربت احب. اتفضلي والله اتفضلي. رأيت خيالي اهو طلع فنان كمان. ينفع يعني التهريج ده والكلام اللي هي قالتها خدوا بالكم لما نروح
نحوش احنا الاثنين. أعزائي المشاهدين بعد ما تصالحوا أشوفكم تاني في حلقة جديدة ومقلب تاني. حماتي ملاك.